السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا يا حبايبي كده نبتدي فيديو جديد بالصلاة على النبي. صلي على الحبيب قلبك يطيب. بصوا يا حبايبي، هي المقادير بتاعتنا كده. طبعا دي يعني ايه تقولي عليها بقى مهلبية رز بلبن كده، تقولي عليها رز بلبن، تقولي عليها اي حاجة، بس جميلة جدا ومفيدة بطريقة رهيبة للأطفال. شوفوا يا حبايبي المقادير، نسمي الله بقى ونقول المقادير. بسم الله الرحمن الرحيم. ده كده 2 كيلو لبن مغليين يا جماعة وسخنين اهم. 2 كيلو لبن، صباع زبدة اهي. وما اجي احطها هقول لكم برضه. طبعا ده كيلو من الرز المطحون، يعني انا نقيته وغسلته يا حبايبي وطحنته في الكب. بصوا اهو، بصوا ولا هو ناعم قوي زي النشا كده، ولا هو خشن قوي زي ما بنعمله رز بلبن. يعني ايه، زي خير الامور الوسط. وهو يا حبايبي طبعا دوت نشا على قد الاحتياج. احتاجت نشا هنحط لها، ما احتاجتش مش هنحط. مع 2 باكت فانيليا، مع مج كبير عملاق كده سكر. ولازم السكر يا حبايبي يكون ابيض كده، بصوا اهو، عشان تبقى ايه المهلبية بتاعتنا اللي هي بتاعت الرز دي تبقى بيضة قوي وحلوة. نسمي الله بقى. شوفوا بصوا انا حاطه اهوت على البوتاجاز اقل من رتل ميه. غليت اهي قدامكم، غليت. نسمي الله. ها يا حبايبي، نسمي الله ونحط ايه، نص اللبن اهو. ولو حطيناه كله مش اشكال، عشان ده يعني ايه مش رز بلبن اهو يا حبايبي. بصوا نسمي الله ونحط الكيلو الرز المغسول ومطحون في الكبة يا حبايبي اهو. انا كده حطيت الرز بتاعي اهو. حطيت الرز هنا يا حبايبي اهو. احط برضو السكر، ومع التقليب المستمر بقى عشان اشوف عايز ايه احط له ايه، واللي انا هحطه هقول لكم عليه. طبعا اسوي الرز يعني ايه تلتين سوا، يعني ايه يكون قرب على السوا بس مستواش قوي. احط الرز، احط اللبن، بقيه اللبن كده يا حبايبي احطه اهو. احط بقيه اللبن واشوف بقى احط ايه هقول لكم. وساعه ما اجي احط النشا برضو هنبقى خطوه بخطوه مع بعض. ويا رب يبقى فيديو سهل وخفيف عليكم. بص اللبن يا حبايبي اهو، بقيه اللبن اهو، وبقيه الرز اهو. شوفوا الرز قرب اهو يخش على السوا زي ما انا بقول لكم. طبعا ده عشان مفروم في الخلاط. شوفوا اهو، هي دي النتيجه. دي 3/4 سوا، هو كده لسه مستواش قوي. بصوا ختم ازاي وبقى حلو. لكن انا لا، لسه هحط له سكر تاني، لسه هحط له لبن تاني اهو. وحطيت له نص مج سكر يا حبايبي عشان لقيته دلع برضه اهو. احط اللبن قدامكم. بصوا اللبن تقيل ازاي عشان من فلاحين وكده. بسم الله ما شاء الله، حاجه زي العسل اهي. طبعا لو حب ياخد نشا برضك هقول لكم، وهنرجع مع بعض كده تاني اهو. طبعا احط الزبده اهي. احط الزبده اهي كده بقى، مفاضلش الا النشا والفانيليا. ارجع لكم بقى اول ما يجي خش على السوا خالص واحط النشا برضو ارجع لكم تاني اهو يا حبايبي. هو خلاص كده اهو، خش على السوا خالص اهو. بسم الله ما شاء الله عليه. يعني هو كده يعني ايه شبه كده استوى خالص. اخليه بقى ايه بعد ما حطيت له الزبده كده طبعا وزودت اللبن. بصوا المنظر والحلاوه يا حبايبي، بصوا بصوا اهو. هو ده اللي احنا بنقول عليه، هو ده المطلوب اهو. طبعا احط معلقتين نشا كده. هو عايز معلقتين 2 عشان بصوا مش خفيف قوي. ولو صبيته كده برضك مش هعرف اشكله للعيال، لان ولادي عايزينه بالكريم شانتيه بقى او فول السوداني
وعايزينه طبعا يعني ازوقه لهم كده، هوريه لكم بقى. تعالوا كده مع بعض ناخد المعلقتين النشا، هما معلقتين 2 بس. بصوا انا حاطه نص المج ميه اهو اهو، مش هعمل اكتر من كده. نقلبهم جامد. تقليب المستمر اهو يا حبايبي. بصوا اهو يا حبايبي النشا اهي، انا مقلباها طبعا قدامكم كويس جدا، معلقتين 2 لان هو بصراحه ختم وبقى زي العسل اهو. بس عشان ما يسرطش مني هحط برضو في المعلقتين النشا. دي مهلبيه الرز يا حبايبي. بصوا ايد اهي بتلف اهي بسرعه، والايد التانية بتشكل اهو عشان ما يزقلطش معانا ومش حابينه كده اهو يا حبايبي. بصوا بسم الله ما شاء الله، بقى زي العسل، بقت زي العسل اهي. هي كده عايزه ايه اللي نغرفه، عايزه الاكيله طبعا. انا حاطه هنا بصوا مولعه على معلقتين او 3 ميه هم مطرح اللبن يا حبايبي، عشان برضو ايه نكون واضحين. ده كده طفيت عنه يا حبايبي الرز كده، مهلبيه الرز استوت معانا. اجي بقى للشوكولاته دي، طبعا معلقتين ميه همت عشان طبعا ايه الكاكاو كده، طبعا معلقتين سكر عشان الكاكاو بيبقى ايه ممرر شويه، فانا عايزه الطعم يبقى ظابط معايا. احط بقى معلقتين الكاكاو اهو. بصوا اهو يا حبايبي، ازيد من كده مش هعمل اهو. بصوا اهو، انا زودت سكر ليه وكاكاو عشان ما يبقاش دلع ممرر. لا انا عايزه، انا بعمل حاجه حلوه لاولادي، اعمل لهم احلى حاجه باذن الله اهو. بصوا حبايبي اهو اهي. نيجي بقى على المهلبيه بتاعتنا، نسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم اهو يا حبايبي. انا سويتها ومفيش اي حاجه اهي اهي. بس بصوا اهي اهو، هو ده المطلوب اهو. هسيبها بقى تغلي غلوه عشان الكاكاو اللي انا حطيته يبقى كله ايه زي بعضه اهو. طبعا ايه انا اهو يا حبايبي هغرف قدامكم اهو اهو. دي طبعا اهي اهي. اخبطها كده اهي الساعة اهي يا حبايبي. اغرف بقى الكمية وارجع لكم تاني. نسيت احط الفانيليا، مفيش مشكلة، انا لسه كده كده طافية عنه اهو يا حبايبي. اهو اقلبه بس كده، اقلب المهلبية الرز دي قدامكم اهي كده بقت زي العسل. اغرف بقى الكمية بتاعتي وارجع لكم تاني
اهو يا حبايبي بصوا بغرف ازاي اهو. واحدة تعمل احلى حاجة لولادها اهو. بصوا يا حبايبي غرفت اللي بالشوكولاتة كده، بصوا اهي اهو. بصوا بقى هو ده اللي انا بتكلم فيه، نعمل احلى حاجة. العين هي اللي بتاكل يا حبايبي قبل البق وكده. بصوا اهي، بصوا المنظر اهي. ما تعملي حاجة تفتح نفس الاطفال كده احسن. ارجع بقى اغرف الكمية وارجع لكم اهو يا حبايبي. خلص كده طبعا. خلصت معانا المهلبية اللي بالرز، شبه الرز ابو لبن كده، بس دي طبعا مضروب في الخلاط. دي الكريمة اهي يا حبايبي، دي كريمة بيضة ودي كريمة بالشوكولاتة. وطبعا فول مع عسل نحل مع حبتين عنب كده للتزيين. نصلي على الحبيب بقى. بصوا بسم الله ما شاء الله اهو يا حبايبي. بصوا انا عاملاها كده وحطيت قدامكم بالشوكولاته اهو. شوفوا يا حبايبي بصوا المنظر اهو، حاجه زي العسل اهي اهي. وهزين برضو الطبق قدامكم من فوق اهو. نسمي الله بقى اهو. بصوا يا حبايبي البلبله اهي اهي. اهو يا حبايبي بصوا اهي. بأسهل السهولة للأطفال، يعني يحبوا الحاجات اللي هي ايه يعني فيها زينة كتير وكده اهو يا حبايبي اهو. اهو كده بقت زي العسل اهي. وحاجة بسيطة خالص اهي من السوداني قدامكم. طبعا السوداني ده انا محمصاه وطحناه كده في الخلاط خشن شوية اهو. اهو يا حبايبي مفيش احلى من كده، وحاجة بسيطة وفرحنا ولادنا. طبعا اهوت احط ديت اهي في النص كده، اي منظر يعني اي حاجة عشوائي كده اهي اهي. مش احلى من كده ولا اسهل من كده. ومن تاني ناحية وفرتي لولادك اهو. بصوا بقى بصوا الحركة دي اهي اهي. واللي ما عندهاش عسل نحل مش اشكال، مش هيجرى اي حاجة، بس لازما يا حبايبي المهلبية تكون باردة خالص وحطيتيها في التلاجة اهي اهي يا حبايبي. بسم الله ما شاء الله، حاجة زي العسل، فاخر من الاخر، مفيش احلى من كده اهي اهي. هوريكم بقى الطبق. بصوا يا حبايبي اهو من فوق اهو، وبصوا اهي حاجة زي العسل اهي اهي. طبعا يا حبايبي كده تكون حلقتنا خلصت بالسلامة. وطبعا عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير وتكتبوا لي في الكومنتات بتاعتكم